السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم غنوجد معكم ساندويش غادي نديرو العشاء ساهل وبسيط متناول الجميع. كفته اللادان، طوماطيشه والزيتون والخس والباغيت، وكاين اللي كيقول له الكومير. وديك الصوص اللي درت فيها المايونيز والكيتشوب وصوص حارة، كتخلطيهم كينسجموا كيجيو زوين، كيجي la sauce ديالهم زوين. غتضيفي الصوص هي الاولى على الكومير، من بعد غادي ديري الخس صافي ومطيشه والزيتون مقطع والكفته. تقدري تضيفي صوص الا بغيتي، ما بغيتيش ما تضيفي. تقدري تضيفي الصوص الا بغيتي، ديك اللي خلطنا تقدري تضيفيها من الفوق، والا ما بغيتيش كتخليها غير هكاك صافي. وكتكملي الباغيت كله، كديري la sauce والخس ومطيشه والزيتون وفوق منها الكفتة. وغادي نكمل معكم هاد الباغيت كامل. ما تنسوش في التعاليق تقولوا لي كيف جاكم هكا ساندويتش، كيجي زوين ولذيذ واقتصادي متناول الجميع. ما تنسوش تبارطاجيو الفيديو مع احبابكم، وما تنسوش لايك والاشتراك في القناة، وشكرا على المتابعة وبسلام عليكم.